الحلا بعيد عن الكيك. وينهم اللي يقولون دائما تفشل عندنا الكيكة وما تطلع طيبة وتخرب؟ هالحلا يفيدكم، طعمه كلش طيب ومستحيل يفشل، وقوامه كلش حلو. تعال خلي اسولف لكم شلون حضرته. بالقدر راح اضيف 3 خواشيك حليب powder و3 خواشيك كاكاو powder، اضيف عليهم كوب الا ربع شكر وكوب مليان حليب او مي حسب اللي موجود عندكم، باكيت كامل زبد يعادل 200 غرام، واي نكهة انتو تحبونها او فانيلا حسب رغبتكم. انا استخدمت نكهة التوفي وطلعت كلش طيبة. راح اخليهم على النار، واول ما يغلي راح اطفي النار منهم. بكاسة ثانية راح اكسر باكيتين ونص بسكت، قطعة تكون شوية كبيرة وعشوائية، راح اضيفهم للخليط اللي سويناه واقلبهم كلش زين الى ان يندمجون. بعدها راح اخليهم على ورقة زبدة بهذا الشكل. تقدرون تصبون الخليط باي بايركس عندكم، انا خليته على ورقة زبدة، راح الفه على شكل ال roll وادخله للثلاجة مدة ساعتين حتى يبرد ويتماسك. بعدها تقدرون تمشون ال roll على مبرود جوز الهند وتقطعونه وتقدمونه، بس انا احب اضيف له هاي الاضافة. ذوبت نستلة بحمام ماء وضفت لها نص علبة قيمر او خاشوقتين قيمر، احركهم كلش زين واصبها على ال roll، واضيف لها على الوجه مبرود جوز الهند او فستق او اي شي متوفر عندكم، اقطعها واقدمها بهذا الشكل. لازم تجربونها. وهسه اقول لكم سهمكم الف عافية.